اقول لواحد معه بكالوريوس هندسه انت مش مهندس؟ الموضوع اختلف، ما عادش هي رفاهيه. طب هذا بدع من القول؟ لا يا حبيبي الله يسترها معاك. لما بيخلص البكالوريوس بيبدا ينتبه لنفسه ويشوف ايش نفسه فاضيه. عشان كده انا بدي احول لغه الجسد لشق عملي. بصدر الحكم انت بتنفعني ولا لا، هو انا اللي بدي اياك ولا لا. ابدا اسرح في الموضوع وابدا قيم نفسك. بينفعش طالب جامعي بلا سيره ذاتيه، لكن كيف تدير المقابله انت، كيف تدير السيره الذاتيه المنطوقه. اوعك تستنى لما تخلص بكالوريوسك وبعدين تقول تمام. طب يوم ما تتخرج حتكون في الدور رقم كام؟ 1001. طب ليش؟ تحرك، اجري، اقرأ. ضلني اقول اقرأ لما تزهق من ابويا وانا بقول لك اقرأ. مش بس كده، الموضوع اوسع من هيك. نقطة وسطر جديد خلصنا.